على الكواليس. On est bien d'accord. C'est malheureux. C'est malheureux, oui. وكي تشوف اليوم انت حبوا يفرضوا عليك بالسيف باللي اللاعبين المغاربة هما الاحق بالكرة الذهبيه. خلاص بدا الترويج باللي الكره الافضل. ياسين بونو، كانت هضره الدور على ياسين بونو. ياسين بونو واش دار في الموسم ما عدا Europa League؟ ما عدا l'Europa League وما عدا، خلينا من l'Europa، هي beaucoup plus مشاهدين Coupe du Monde. نصف النهائي. تاع Coupe du Monde. Est-ce que c'est un titre؟ Voilà, c'est pas titre. هاو المشكل، هاو هنا المشكل. Je pense pas que c'est un titre. بصح عند الجيران c'est un titre، عند القجع c'est un titre. او حب يفرض، non، بصح يفرض عليك في les réseaux، في les pages تاعهم يفرضوا عليك بلي ياسين بونو الاحق. علاش les réseaux تاعهم، les pages تاعهم، ils sont solidaires وحنا لا لا؟ هذه هي، parce que حنا اللي قلت لك حنا كاع. علاش حنا محرز كي يدير عفسه يقول لك دار hasard؟ علاش محرز كي يتقرط ما كانش يدافع عليه؟ Les Anglais يدافعوا عليه وتاوعنا ما يدافعوش عليه في اوج عطائه. علاش les meilleurs joueurs في العالم راحوا للسعودية ما صرا والو، كي راح محرز صارت القيامه؟ علاه؟ Parce qu'on n'est pas solidaires. ما نعرفوش نروجوا للاعبين تاعنا. اذا حبيت تتعلم كاش يروجوا الناس انا نشخصوا. للاعبين تاعهم، روح شوف فرنسا واش شي تقول على مبابي، يشبهوه. على مصر محمد صلاح. عيب. مصر محمد صلاح. Oui. مصر، شوف محمد صلاح في مصر. فخر العرب déjà. Direct. فخر العرب. Direct عطاو له direct. فخر العرب. تبناه وعطاو له فخر العرب، alors que محرز il a révolutionné le football في ال championnat في الانجليز مع ليستر سيتي، دار حاجة اللي ما تندارش. Il a fait l'histoire تاع واش معناتها دير ثورة في الدوري الانجليزي، انه ليستر سيتي يربح ليفربول ويربح سيتي ويربح مانشستر. رانيري واش قال عليه؟ وشكون اللي كان في هادو كاع؟ شكون اللي كان اللي يدير la différence؟ رياض. رياض وفاردي، رياض وفاردي. رياض محرز فاردي، oui. رياض فاردي قال لهم هنا. تصور رانيري على محرز، قال لهم ما نكذبش عليكم، قال لهم جلي، قال لهم كنت حاب ندير فيه، كنت حاب نردو لاعب كبير تما نطور له امكانياته. يزيد. قال له finalement c'est lui اللي رجعني افضل من المعروف اول. دار الاسم تاع رانيري في الانجليزي. Premier League باش تديها ماشي سهله. وليستر باش دي Premier League. ولعبوا لاول مره Champions League، لحقوا الربع النهائي. الربع النهائي. يعطيك الصحة خويا كاره. ليستر تقدر تستنى 50 سنة واحدة اخرى باش يدو déjà في deuxième division. وبالك اكثر، وبالك اكثر، بالك اكثر. Non، انا قال رايي فيما يخص الكره الذهبيه، نظن ان محرز يستاهلها effectivement، ولكن شوف اللي كاين، حتكون كولاسه بالك هو مادام الحق، بالك مادام الحق هدر هكا، الحق هدر. انا مقتنع بشيء. Confirmez-les مومن، سمعت باللي هو كي بعثوا له l'invitation قال لهم لازم يكون عندي des garanties بلي راح نديها انا باش نجي. انا هكذا سمعت les informations اللي من عند المصري. ما عنديش. Voilà، يقول لك انا قال لهم اعطوني des garanties بلي انا اللي ندير ال ballon d'or، sinon ما كان له. هذه من داخل الكاف يعني. ايه، في الكاف، oui bien sûr، اللي بعثوا له اللجنة المنظمة ما قال لهم اعطوني des garanties بلي كان انا نديها، sinon ما كان له نجي. بيناتنا. ما كانش علاش نجي، ما نحسش مع بونو. Exactement. هو النهار داه جاش، انا حضرت تاع ساديو ماني وين بعض العلماء قال لك ساديو ماني تاع championnat في الانجليز، دا Ligue des champions هذاك. 2010. مع ليفربول. 19. 19، 19. مع ريال مدريد. خويا العزيز، les mêmes personnes هادو كريم اللي كانوا يقولوا لا لا. توتنهام، توتنهام. توتنهام مدريد ربحوا. عاود وليد برك مع محمد، كمل. لا لا لا، ربحوا. 2019. قالوا non، قالوا يتسمى دا Ligue des champions يستاهلها. قلنا لهم بصح محرز دا championnat، دا la coupe، واكبر حاجة في 2019 هي دا لي وشنو Coupe d'Afrique. Normalement y a pas débat كريم. Compétition majeure. Une année de Coupe d'Afrique. Une année de Coupe du Monde، شكون داها في 2018؟ مودريتش. la différence كي يديها مودريتش قدام ميسي ورونالدو. كاش منها. عندوش بينها. Finaliste وعنده Champions League مع الريال. Ça veut dire quoi؟ Parce que c'est une année de Coupe du Monde. حنا année Coupe d'Afrique، محرز logiquement يديها. لا لا، ساديو ماني يا خو، parce que لا. عنده خلينا منه، هذاك بارد. وهذا تاعنا. بارد لازم يضرب، بارد لازم يضرب غوارديولا، كيفاش ما يسقلوش؟ قلت لهم كيف يسقلوا يا خو؟ خلص يلعب. Joueur professionnel. كاين ديك لعبه، كاين règlement. قانون داخلي. في البطولة تايوان، Premier League، عباك تغلط تخلص. انا مؤمن بارد يا خو، كيفاش des fois نحير، ماشي اهل الاختصاص. من الناس يعني. كريم والله ما الناس normal، الناس normal والله ما نلومهم. انا دوك يسقسيني واحد. صحفيين قصدك. ناس اختصاص وخلاص. اختصاص. On n'est pas tiré sur. تقول لي يا كريم خويا الله يبارك، انت ما شاء الله قدام صغر تفهم، tu taquines avec tes questions كدايا، بصح tu respectes mes réponses. Bien sûr. Tu vas pas dire اه لا لا مؤمن ماشي هكذا. نحترم رايك، تحترم رايك. يعطيك الصحة كيما مع انا عندي حرية سؤال وعندك حرية الجواب. واش يقول لك بصح كاين ناس واحد اخرين، ها واش راهم يقولوا، واش رايك خويا مؤمن؟ مثلا كي يحب زعما يسيي يجبد ال max. دوكا انا نحكيو على joueur تحب ولا تكره، deux fois dans le top 10 mondial. انت واسمك X ولا Y، هاد اللاعب بلاصتو في دائرة الكبار في تاريخ كرة القدم، شئت أم أبيت. أنا نهار كنت نقول لهم مظلوم، الساحر المظلوم، شي باطل كريم. رياض محرز، oui. علاش كنت نقول ساحر؟ صح ساحر الله غالب، زمانه جا في وقت بنزيما، وقت ميسي، وقت وقت لاعبين كبار ثاني. C'est pas évident d'intégrer le top 5 ولا le top 3. C'est très difficile. مودريتش، محرز septième. كي تنومي غير هادو يقولوا لك محرز septième، ماشي فخر كبير. حق ربي غير صدري يتحل. امني بالله يا كريم، كي يشوفوا coup franc direct غير تقول l'Algérie ماركات. حتى سيدية هكذا في السعودية تانيك. هذاك تابع يعني حتى في السعودية. فخر يا اخوان، انا pour moi c'est une fierté رياض محرز. فخر. Fait partie، اقسم بالله. زيد قولي تاني كاكوتشي واش يزيد محرز ثاني يحتاج.